السلام عليكم، معكم يوميات بسيطة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هنايا شاركتكم وصفة تاع الحوت بونيطو، اي منطقة مش عارف كيسموه، هو سموه بونيطو. نبدو هنا بالمقادير. هنايا عندنا الكمون، سكنجبير، كركم، بصلة والثوم، شوية معنوس. من احسن لو كان عندكم القزبر زيدوا معاه، وبطاطا هنا مقطعينها، شوية ملح مع غرفيه تاع ما باش نخلطوا les épices. هنايا كيما نبدو بالحوت نعطروه هو الاول. هنايا رانا نملحو فيه غاية، وهنا تاني البطاطا ديروا لها صوالحها. كيما هنايا درت لها شوية ملح على حساب الذوق تاعكم. هنا البصله رانا مقطعينها، ولا كاين اللي تبغي دير في ال hachoir دير على حساب الرغبة تاعكم. هنايا زدت شوية معنوس، قلت لكم الاحسن الا كان عندكم القزبر تاني يجي غاية. هنايا العطور اللي درناهم سكنجبير والكمون والكركم مع شوية زعفران باش تعطينا اللون البطاطا، يجي ال plat تاعنا شباب. هنا الكمون، الحوت يبغي الكمون. هنا خلطه، هنا غير على راس المغرف شوية زعفران. هنا نخلطه. صاي هنا بعد ما خلطنا، هنا نجو للحوت. درنا له شوية كمون، كنا مملحناه، شوية سكنجبير، نفس العطور اللي درناهم في البطاطا نديروهم في الحوت. هنا ندخلو les épices غاية في الحوت باش يجي منكه غاية. هنايا هو الثوم، الثوم قد زوج مغارف هكا مع المعنوس. هنايا ما كاش عندي الوقت بزاف ما قطعتهاش غاية، من احسن قلت لك تفوتوا في ال hachoir يجي غاية. دخل درسه كاع في الحوت داخل. خلي كيما هاك. نتمنى يعجبكم المحتوى تاعنا. حنايا تاعنا يوميات بسيطة، نتمنى تدعمونا، ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة باش يوصلكم الفيديو تاعنا. هنا نجيبو ال plat تاعنا، اي plat عندكم توفر. ديروا البطاطا الاولى ستفوها، هي كل منطقة وكي طيبة، كاين اللي يقلوه كاين، حنايا بصح نفضلو نديروه plat يجي بنين. سيوه وما تندموش. ان شاء الله نزيدو نحط لكم مزيد من الوصفات التقليدية تاعنا. هنايا نجيبو الحوت تاعنا بعد ما استفنا البطاطا مع الطماطيس، ودرنا الشرائح تاع الليمون والحار، وندخلو للكوشه. كوشة تكون حامية، نكونوا محمينها شوية. هنا درنا الحار، الحار يجي تاني بنا. هنايا يبغي طماطيس، انا نكثرين شوية صح يجي بنين. ما تنسوش ديروا لنا like، تعلقوا لنا كش تعليق شباب باش نزيدو ندير لكم مزيد من الفيديوهات. المهم هنا اللقطة تعاودت لي، معليش. هنايا كان بعد ما طاب ها هو وجد. شو الشكل تاعه كيجي شباب وبنين. نتمنى تسمح لي لا راها تتوحم ولا شهيتكم في الجنة ان شاء الله. كان هذا الطبق تاعنا اليوم تاع الحوت، طبق الحوت بونيطو يجي في الكوشة. وما تنسوناش من اللايك. الى اللقاء، شكرا على المشاهدة.